Hello guys, welcome to my YouTube channel. معكم زينب زرقط، PR student، هي اخر سنة بالجامعة. بهيدا اول vlog الي وحتشوفوا فيه my daily lifestyle. وهيك عادة ببلش my morning routine. بعد ما شربنا النسكافيه حضرت ماما الترويقة. ليكم منا ترويقة، أطيب ترويقة. اليوم اجت وزارة الصحة لعنا على الضيعة عم تعمل فحوصات عشوائية، وبابا عنده كافيه. بما انه بتجمع العالم عنده كتير فقرر يعمل الفحص، والحمد لله النتيجة طلعت سليمة. كانت الاجراءات جو؟ الاجراءات تمام. هلا طلعنا بعد الغداء نشرب عصير وشاي. وهيدي المنطقة هي أجمل منطقة عنا بالضيعة، هي نهر الزرارية وأروق منطقة. زنوبة. وهلأ رايحين كزدورة ونكفي عند بيت جدي تنجيب فواكه من الجنينة. لوين جينا؟ بيت جدي. رائعين وحياة الله، رائعين. طيبة. فترة الحجر الصحي بلشت أتعلم السواقة، هلأ رايحة كزدورة لأتمرن أكثر مع بنت عمي. إذا لوبا عم تتعلم السواقة، فإذا متنا هيدا آخر فيديو حيكون. برافو زنوبة، طب من خفيف شوي وعملنا. وهلأ رايحين كزدورة على البحر. رجعنا من البحر وبلشنا نحضر للعشاء. صراحة هي كبشة. هيك تقريبا بقضي النهار. ان شاء الله يعجبكم ال vlog وبشوفكم in my next video. Bye.